السلام عليكم أصدقائي التلاميذ، مرحبا بكم. بعد تجربة تصوير الفيديوهات بالمباشر تبين عدم وضوح الصورة، لذا سأنتقل إلى تنزيل أو تصوير الفيديوهات بالطريقة الاعتيادية. مرحبا بكم، وسأقوم كذلك بتكثيف تنزيل الدروس والتمارين لتعم الفائدة إن شاء الله، فمزيدا من المشاركة والتشجيع، ومرحبا بكم. ننتقل دابا الدرس ديالنا هو تتمة لدرس لافي دو جاردينيي، درس ليكتور من مقرر باركور للسنة الأولى إعدادي. غادي نمشيو بمشيئة الله للسؤال الأول. جو مونطرين، صفحة 58. نقراو السؤال ديالنا. جو ريبون أو كيستيون سويفونت، أجيب عن الأسئلة الآتية. Qu'est-ce qui montre que ce conte est imaginaire؟ دونك شو اللي كيبين لنا أن هاد الحكاية ديالنا متخيلة، فيكتيف. أنا درت فيكتيف، نوتر سينونيم دو لادجيكتيف imaginaire، واحد المرادف آخر غادي تاخدوه حتى هو. دونك أنا درت dans ce conte on trouve un lézard qui parle، هذا منافي الحقيقة. لي ليزار ولا لي زانيمو نو بارل با. لي ليزار هو من فاصلات لي روبتيل اللي هو الزواحف. ان اوتر ارغيومون ولا واحد الدليل اخر ان هاد لو كونت ايماجينير، لو ليزار نو بو با ايبوزي ان اتر هومان، ما يمكنش يتزوج بواحد لتر هومان، وما يمكنش مثلا يكون لو ليزار عنده واحد المنزل. هادشي اللي كيخلي القصة ديالنا متخيلة. بي، est-ce que la décision de la troisième fille est bonne؟ واش القرار ديال البنت الثالثة واش هو سديد، ولا واش كتشوفوا القرار ديالها مزيان؟ لا troisième fille a fait une bonne décision، دارت واحد القرار اللي هو سديد، دارت واحد القرار اللي هو مزيان بلي تزوجات لو ليزار. دونك كما كتعرفوا ان هاد الحكايه متخيله، ولي ليزار سي ولي كونت كيكونوا فيهم كنستخلصوا منهم عبر ودروس. دونك هاد الدرس هذا ولا العبره من هاد الحكايه هادي ان هاد لو ليزار كيتمثل بواحد الشخصيه، واحد الانسان اللي هو قبيح في المظهر، ولكن دابغي سون ابارونس، يعني من الشكل ديالو ولا سون بورتري فيزيك. دونك داكشي علاش اختارتو هي، مقتنعه انه مزيان. دونك وغادي تعيش سعيده في هاد التجربه هادي ديال الزواج من هاد الانسان هذا. الا بغينا نقولو يعني العبره اللي غادي ناخدوها من هاد القصه ان الانسان ماشي بالمظاهر ولكن بالاخلاق، بلا مورال، بلو كومبورتمون، بلا كوندويت، بالتصرفات وبالسلوك ديالو المزيان. دونك هذه هي الخلاصه ديال العبره ديال هاد القصه هادي. دو، lequel des personnages aimez-vous le plus؟ justifiez votre réponse. شكون في هاد الشخصيات اللي كتبغي مزيان، واش بزاف؟ justifiez votre réponse يعني غادي تعللوا الاجابه ديالكم. تذكروا لي بيرسوناج. كاين لو جاردينيي et ses trois filles، la troisième la grande، la seconde الوسطى، والصغيره هي la dernière. وكاين لو ليزار اللي هو ليبو ديال لا troisième fille، لو ماري ولا ليبو ديال لا troisième fille اللي هو الزوج ديال البنت الثالثه الصغرى. دونك هنا لا جوستيفيكاسيون، هنا جيم لا troisième fille، اختاريت كنبغي هاد لا troisième fille علاش؟ qu'il a sacrifié sa vie pour vivre avec son bien-aimé، لحقاش ضحات بالحياة ديالها باش تعيش واحد الانسان رغم مثلا القيل والقال ديال المجتمع، يعني قبيح في الصورة ديالو ولا في المظهر ديالو. دونك ننتقلوا للسؤال الموالي. جو شيرش دون ان ديكسيونير، الاستعمال ديال ان ديكسيونير، لو سونس دي فيرب انترودكتور سويفون. عندنا لي فيرب انترودكتور اللي كيسبقوا لو ديالوج ولا لا ريبليك، كنسميوها لا ريبليك، سيتادير الهضره اللي غادي يقولها لو بيرسوناج، يعني اللي غادي كتقولها الشخصيه. مورموري، دونك مورموري هي همسه. غادي نعطيكم الشرح ديالها بالعربيه والشرح بالفرنسيه. دونك هنا سين
همس يعني تكلم بصوت خافت. هنا دير دومي فوا يعني كيهضر بالجهد كيغوت. دير دون فوا فورت مجهدة، كيهضر بواحد الهضرة اللي مجهدة. اوبجيكتي يعترض يعني اوبجيكتي سيتادير اوبوزي ان ارغيومون. دونك هنا انترومب قاطع محادثة. هنا empêcher quelqu'un de parler. ordonner أمر يأمر c'est commander. تحكم ولا أمر. répliquer رد بشكل مسترسل. هنا نقولو répondre par une réplique. balbutier هنا كتنطق تي اس. balbutier تأتأ أو تأتأ دونك كيهضر بواحد الهضرة اللي مفهوماش ولا متردد. articuler d'une manière hésitante. conclure ختم c'est-à-dire terminer ou amener à sa fin.